السلام عليكم، سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله تكونوا بخير، على خير، تكونوا في صحة جيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. مرحبا بكم، مرحبا بكم البنات في قناة خديجة ام رانيا. كما كتشوفوا اليوم غادا نبدل معكم الشهيوات، غادا نبدل الحوت، نبدل كيف ما العادة. اليوم خصنا نديرو شوية à part على داكشي اللي كندير دائما. المهم هنايا كيما التغيير كما كتشوفوا اليوم غندير الدجاجة في الفران ومعمره بالشعريه، كتجي زوينة. المهم كما كتشوفوا هنايا عندي البصله، ماشي البصله، عندي الثومه، عندي الربيع، وغادا ندير العطريه كما كتشوفوا. غندير الخرقوم، الخرقوم البلدي، وكندير شوية ديال البصار، وغادا ندير هنايا شوية ديال الملحة كما العادة. ضروري ما كنكثرش الملحة لان déjà غسلها بالحامض والملحه وسكينجبير. هنايا درت شوية ديال السكينجبير، درت شوية ديال، درت واحد سميتو ديال كنو ديال الزعفران الشعرة. كندير الحامض مسير حتى هو غادا نطحنو معاهم كما كتشوفوا بهذه الطريقة. صافي كتخرج ليا la sauce. ضروري كندير فيها جوج نقاط ديال الماء باش كتخلط ليا الخليط، باش كتجيني كما كتشوفوا بهذه الطريقة. صافي من بعد كما كتشوفوا غادا نشد الدجاجة ديالي بعد ما غسلتها. هنايا عندي البصله حتى هي كنقرد كنطحنها، كنخلطها بهاشوره باش كتجيني سريعة ودغيا كطيب ليا. المهم كما كتشوفوا غناخذ ديال الحشوه، كناخذ شوية ديال الزيتون، وغناخذ شوية ديال الهريسه، غادا ناخذ حتى ديك العطريه ديال اللي كتخلط هي اللي غادا ندير معاهم. المهم بعد ما غادا نطحن هنايا الزيتون ومع الهريسه بهذه الطريقة. صافي وغادا نديرهم هنايا في المقله، ضروري ما غادا نشحرهم شي شوية باش كندير عليهم ال vermicelle، وغادا نضيف عليهم حتى ديك la sauce اللي كتخلط. صافي غادا نخليها تطلق شي شوية وباش الشعرية تشرب هذيك la sauce اللي درت فيها. بعد كما كتشوفوا كنشد الدجاجة كندهنها مزيان مزيان بديك la sauce، كندخل فيها كندخلها ما بين الجلدة باش كتبقى بنينه. يعني ما غاديش نكثر لها la sauce ملي غادا ندخلها الفران، غير هاد القوام اللي درت لها فقط. المهم كما كتشوفوا من بعد ما vermicelle المهم تشرب ليا داك la sauce. صافي كنبدا نعمر هنايا الدجاجة بهذه الطريقة، كتجي زوينة البنات، زوينة زوينة بزاف صراحة. ما كاينش ما كتعجبوش الدجاجة الصراحة معمره. المهم ضروري ما كنبدلوش شي شوية في رمضان، ما كنبقاوش نديرو غير الحوت، ما بقاوش كنديرو غير المهم الحشوات وداكشي، كنبدلو شي شوية. كنديرو الدجاجة بهذه الطريقة وغادا نديرو معاها الخضرة والحريره، الله يعجل البركة. المهم كل نهار ونهارو كما كتشوفوا هنايا الدجاجة صراحة كنت غادا نفورها وانا نقول لا ضروري غادا ندير الدغميره، داكشي علاش ما بغيتش نكثر عليها حتى المعن. صافي هزيتها كنطيبها مع البصله كما كتشوفوا هنايا، راه درتها مع كانت سخون المقله طلع ليا كاع الحيط. المهم ماشي مشكل. شديت هنايا الكبده كما كتشوفوا، الكبده والقنصه والعنق هنايا كنت سلقتهم، كنسلقهم في الحامض والقضية سيدنا موسى، عاد كنقردهم بالطريقة وكنلوحهم على ديك الدغميره اللي درت. صافي بهاد الطريقة كما كتشوفوا باش ملي كيطيبوا كيطيب كلشي في خطره. صافي وكنلوح فيها واحد الورقة ديال سيدنا موسى، كنبغي نبدل شي شوية ديال البنه كنبدلو على دائما. هنايا غادا ندير العصير، عصير مهم ديال الحليب، l'avocat والحليب فقط، كيجي زوين. هنايا البنات غادا نبدل فيه، ما غاديش نخلي غير l'avocat، غنديرو شوية ديال الزبيب، شوية ديال التمر، شوية ديال اللوز. كديروا حتى الزبيب لا بغيتو ديروه، هنايا ما درتوش صراحة. هنايا عندي اللوز وعندي التمر، كتجي خطيرة خطيرة البنات هاد العصير. وكنبدلو شي شوية على داك المبردات اللي دايرين دائما. هذاك المبردات صراحة كيجيو مع الحوت، كيجيو مع المشوي، ولكن ملي درنا بحال هكا الدجاجة كنبدلو شي شوية، كنديرو العصير هكا ديال الحليب. صافي كما كتشوفوا من بعد ما كندير l'avocat كاملة اللي عندي على حسب داكشي اللي عندي، وعاوتاني على حسب الافراد الاسرة. صافي كنضيف عليه التمر وكنضيف عليه الزبيب. صافي غنضيف عليه هنايا الحليب وغادا نخليه يطحن. هذا عاوتاني حتى هو كيجي صحي، كتشربيه قبل ملي كيود الاذان كيشربوا بنادم، لان فيه هذاك التمر وفيه اللوز، بغيتو تضيفوا عليه الزبيب، ديروا فيه عليه الكركاع، هذاك الكركاع، تضيفوا البنان. يعني انا ما بغيتش نبطل ندير هذاك المكونات صراحة. المهم كل واحد وكدير داكشي اللي بغات، غير هو l'avocat كتجي زوينة زوينة بزاف مع داك اي حاجة درتيها فيها كتجي فيها زوينة وصحية. صافي من بعد كما كتشوفوا هنايا ضروري ما نديرو شي حاجة باردة في الفطور، ضروري الصراحة البنات، حيت ملي كنفطروا كنساليو كنبغيو شي حاجة باردة اولا شي حاجة اللي غادا ناكلوها تكون شوية حلوة. هنا عندي كنافه كما كتشوفوا غادا نديرها هنايا، درت هنايا الزبدة مذابه، وعندي هنايا نص كيلو ديال الكنافه درتها الصراحة كاملة. ودرت المهم مش غنقول لكم الزبده، المهم على حساب، ما عبرتهاش صراحه. المهم كندير الزبدة عيني ميزاني. صافي من بعد ما كنفرتتها هنايا بصباعي كنحلها وكناخذ هنايا الطاوه، المهم الطاوه ولا شي حاجة ديال الفران. صافي كنستفها بهذه الطريقة وغادا ندير فوق منها la crème pâtissière. بغيتو ديروا la crème pâtissière بال citron تنكهو، بال citron تنكهو بالشكلاط، يعني اي واحد كيدير داكشي اللي بغا. هنا بغيتو ديروا الجبن كديروا جبن، غير انا ما بغيتش نديرها مالحه، بغيت نديرها حلوه، بغيت نبدل لان درنا الدجاج، درنا salade وهذا وبدلنا داكشي علاش بغيت ندير شويه، ضروري ما كتكون شي حاجة حلوه، داكشي علاش خليتها هنايا حلوه. هنا كنشوفوا كندير هنايا la crème pâtissière، كنت درت crème pâtissière ودرت فيها sachet ديال vanille، يعني جات بالنكهه ديال vanille. من بعد كناخذ ديك الكنافه حتى كنديرها فوق منها، كتجي زوينة البنات. هنايا ما ديروا غير حطوها بهذه الطريقة وصافي، لان لو ورقتوا عليها راه غتخرج لكم la crème. صافي بهذه الطريقة كما كتشوفوا غنبقى ندير عليها كنافه حتى غادا تغطى ليا كاملة الطاوه كما كتشوفوا بهذه الطريقه. صافي غادا ندخلها للفران. صافي من بعد ما دخلت الكنافه الفران، هنايا غادا ندير هنايا la sauce اللي غادا ندهن بها هذيك الدجاجه. هنايا درت غير سوليس ولا l'ail و sauce soja فقط، هما اللي غادا ندهن بهم الدجاجه، لان déjà فيها داك القوام، فيها العطريه وفيها داكشي علاش ما بغيتش نكثر فيها بزاف. المهم درت لها باش تحمر شي شوية وصافي. صافي بهذه الطريقة كما تشوفوا حتى هي غادا نحطها في الفران وغنزيد نكمل salade ديالي، غادا ندير لهم القوام ديالهم. ها هي البنات كما كتشوفوا الدجاجة كتجي حمراء ودغيا غادا تحمر. غير هنايا الفيديو عندي، المهم عندي الكاميرا ما كتصورش مزيان، راه كتجي محمرة زوينه. هنايا درت القزبور ودرت شوية قزبور معكنوس، درت شوية ديال البزار وزيت العود والحامض، ماشي الحامض، الخل وشوية ديال الملحة، هي اللي غادا نسم بها الشلاضه ديالي بهذه الطريقة كما كتشوفوا. صافي كندير شي حاجة خفيفة وشي حاجة اللي غتكل الصراحه. صافي بهذه الطريقة كما كتشوفوا كنسمهم بهاد القوام وكناخذ الكنافه كما كتشوفوا من بعد ما طابت. صافي كنقلبها بكل سهوله، غير هي خليوها شوية تبرد باش ما تفرتتش ليكم. صافي بهذه الطريقة كما تشوفوا، سمحوا لي، وهنايا غندير فوق منها العسل باش كتشرب هذاك العسل. هنا كاينين الناس اللي كيديروا ليهم هذاك ال sirop ديالهم ديال التركاي، كيديروا الماء وكاس ديال الماء وكاس ديال السكر والحامض. انا ما كنديرش هذيك الطريقة صراحه. اول حاجة علاش ما كنديرهاش؟ لان هي الا تسقات بزاف كتجي مشربه بزاف، كتجي هي la crème pâtissière حلوة وهذاك ال sirop حتى هو راه يكون حلو، كتجي حلوة بزاف وكتجي مسقيه بزاف، يعني كتولي ما كتبقاش مقرمشه. انا كتعجبني القرمشه ديال الكنافه، هذاك الشيء علاش ما كتشوفوني انا دائما ما كنديرش ال sirop، دائما كندير ليها العسل. تصبر المدة الصراحة بديك القرمشه ديالها. صافي من بعد كما كتشوفوا هنايا بغيت نزوق هنايا بال fruits، درت لها ال fraise وهذا وكيوي. صافي كما كتشوفوا غندير عليهم شوية ديال العسل وها هو التقديم ديالنا. ها هي المبرده ديالنا ولا tarte ديالنا حلوة موجوده. صافي وغادا نقدم. دابا راه قرب ان شاء الله يودن، دابا غنبدا نوجد في الطبلة ديالي كما كتشوفوا. ها هو دابا غندير عليها العسل باش يبقاو داك ال fruits يبقاو باينين بغيو. صافي كما كتشوفوا ها هي الحلوة ديالي موجوده. كما قلت لكم الكاميرا عندي ما كتصورش مزيان. شوفوا البغيو اللي عاطي فيها داك العسل راه كتشربوا كنافه كما قلت لكم، ما كتدكسهاش ما والو، كتبقى هكاك بالقرمشه ديالها. صافي من بعد كما كتشوفوا غادا نقدم التقديم ديالي، غادا نستف هنايا الشلاضه ديالي. كنت غندير كل واحد الطبسيل ديالو، ولكن كاين اللي ما كياكلش الباربه، كاين اللي ما كياكلش، كل واحد شنو كياكل. هذاك علاش بغيت نجمع كلشي في الطبسيل الواحد. المهم هادشي اللي كاين بنات، وخليكم معايا، خليكم في الفيديو ومرحبا بكم. انا بنات كما كتشوفوا، من بعد ما تحمرات الدجاجة ديالي و la sauce تغمرات كما كتشوفوا بهذه الطريقه، وغدا كما قلت لكم غدا نوجد الطبيله ديالي. من بعد ما وجدتها، ها هي البنات كما كتشوفوا، هذا هو نهاري، هذا هو الفطور ديالنا ديال اليوم كما كتشوفوا، مع الحلوة والملحه عادي، طريقه عادية دائما مولفين بها. صراحة ضروري ما نديرو شي كيكة ولا نديرو شي حاجة les crêpes ولا شي حاجة حلوة مع المالح، وهذا الشيء اللي كاين البنات. ضروري ما كنتشهاو، ضروري ما كتبنوا. المهم كما كتشوفوا الكنافه ديالي كما كتشوفوا بهذه الطريقه، من بعد ما كنقطعها كتجي داك la crème ما بين الكنافه والكنافه، كتجي وسطهم داك la crème pâtissière. المهم البنات، شكرا لكم بزاف بزاف، ومرحبا بكم في القناة خديجة ام رانيا، ديما الجديد ان شاء الله، وعواشركم مباركه.